هذه هي ربما أنها مصدر مباشر. نعم. فاسمحوا لي سأذكر المصدر المباشر وهو أبي. نعم. رحمة الله عليه. رحمة الله عليه. أن مولانا السلطان قابوس أبلغه يوما من الأيام بأنه كان خارجا يتعسس في الليل بصحارى، وأثناء سياقته للسيارة لمح شابا عمانيا وقد بدا عليه الحزن، فوقف له وسأله: ما هي حاجتك؟ كعادة السلطان قابوس المعروفة. نعم. أنه يذهب بالليل ويقابل الناس ويقضي الحاجات. فقال له: يا مولاي أنا يعني هو عرف أن السلطان قابوس، يا مولاي أنا يعني في حاجة مادية وأرغب في عمل. فرد عليه السلطان قابوس الله يرحمه: أين ترغب في العمل؟ إن شاء الله سنوجه من يمنحك العمل. نعم. فقال له: أرغب أن أعمل في قصرك، وأن أكون من حاشيتك، وأن أخدمك. فالسلطان قابوس بلا شك ينتهي بهذا الأمر، أن شخص يريد أن يخدم معه وهكذا. فسأله: ومن أنت؟ فقال له: أنا فلان ابن فلان ابن فلان الموسوي. اسمحوا لي أنا أذكر هذه القصة وأرجو أن أعذر، ولكن هذه منصة صريحة، وهذه حادثة تاريخية، بما أنه أيضا بدأت بعض الأمور التاريخية تظهر. نعم. فيبلغني يعني الوالد أن السلطان قابوس أعطاه يعني رسالة بتعيينه في مكان آخر. فقال له يعني الوالد عندما يتكلم مع السلطان قابوس، حينما يتكلم مع الوالد الله يرحمه، قال: ولماذا لم تشغله عندك وهو أراد عندك؟ قال: لا يمكن لي أن أستعمل وأشغل في قصري شخص من آل البيت. هؤلاء قوم شرفهم الله سبحانه وتعالى، وأنا أشرفه، فأنا أعلم أن الموسويين هم من آل البيت، وأنا لا أريد أن يكون شخص من خدمي، حاشا لله أن يكون لي خدم من آل البيت. فهو السلطان قابوس يحترم المقدس، سواء هذا المقدس ظاهر أم غير ظاهر، يحترم المقدس. هذه قصة سمعتها بنفسي.